قصيدة قلم للتوقيع، شعر علاء نعيم الغول. دعني أسيل بماء قلبي من شفاه يراعة خبأتها لقصيدة رتبتها لمفاتني. لو كنت تعرف ما فعلت لكي أجيء بها، وماذا قلت حين وجدتها ولمستها وأبيت ليلي وهي تبعث في أنفاسا بدفء يديك. قد أغرقتها عطرا ليعبر في مسامك وقت تمسكها، كأني في يديك تحسني فأرق أكثر. لست تعرف أي لون رحت أبحث عنه كي يرضي غرور ثيابك الملأى بأمزجة المواسم فيك. لن تهوى سواها كي توقع أحرفي فوق الغلاف أمام من قرأوا هواك مرتبا. أنا لست أصبر لو أطير بها إليك وقد تأخرت الفراشة. سنها من ساحل العاج البعيدة، حبرها من عفصة البلوط يجري هادئا، وتبيت في كيس حريري وعلبتها تغلفها القطيفة. غير أني دائما ما أشتهي أن تسرع الأيام كي أعطيكها، ويداي تمتدان أقرب ثم أقرب. سوف تدرك وقتها كم أنت لي كالحبر في الكتب القديمة. لست تعرف ما اقترفت مؤخرا كي أنتقي لك ما تحبه، وكيف صرت أجيده. لم تكمل بقية وصفها لراعة وعدت بها، وأظن أني سوف أنتظر الكثير لكي تصل.